السلام، مرحبا بكم في فيديو جديدة. كنتمنى تكونوا بخير. نكملوا السلسلة ديالنا ديال الصرف والتحويل، واليوم نشوفوا الأسئلة questions بالنسبة لل present continuous، كيفاش نطرحوا السؤال في زمن ال present continuous. هنا كيف ما كتشوفوا نبداو بالجملة الأولى am I. ديما نفس القاعدة كتبقى ديال الفعل كيتقلب ليه بلاصتو مع الضمير الشخصي. هنايا كنقولوا am doing. am doing هي أنا كندير شي حاجة. مثلا ملي كنبغي نسول واش انا كندير، كتولي am I. am I doing it right؟ am I doing it right؟ واش انا كنديرها، it كندير ديك الشيء، right بالطريقة الصحيحه، طريقه صحيحه. am I doing it right؟ واش انا كنديرها بالطريقة الصحيحه. she's talking هي كدوي. السؤال تولي is she talking؟ واش هي كدوي دابا زعما. is she talking to me؟ واش هي كدوي معايا انا. هنايا to الى، الي، هل تتحدث الي. المهم باللغة العربية الى، هما كيقولوا الى to. is she talking to me؟ واش هي كدوي معايا. كاينه حتى with مع، حتى هي كاينه. المهم تتحدث معي او تتحدث الي. is she talking to me؟ واش هي كدوي معايا. is she، كنقولوا she is كتولي is she. I am كتولي am I. فهمتوا؟ وهادشي غنشوفو ان شاء الله غيكون الدرس خفيف ساهل باش ما بغيتش نكثر عليكم، ولكن من هنا لقدام غنبقاو نشوفوهم في جمل، غنبقاو نشوفوهم في افلام. ملي نديرو افلام وناخذ مقاطع من الافلام ان شاء الله ونشرحوهم، غيبان لكم هادشي، غيبقى يتكرر هادشي. المهم نتوما فهموها القاعده، ما تحفظوش، فهموا. you are going انت غادي ولا نتوما غاديين. كنسولو are you going؟ are you going outside؟ واش نتوما غاديين على برا. outside هي خارج، على برا. are you going outside؟ واش خارجين على برا، هي واش غاديين تخرجوا زعما، غاديين خارجين على برا. is it eating its food؟ هنا مثلا شي جماد، جماد عفوا، شي كائن غير عاقل، مثلا شي فرخ ديالك كتوكلو ولا شي لعيبة ولا المش ولا سميتو، غتسولو is it eating، واش كي ياكل، its، its هنا ديالتو، حيت هو كنقولو it يعني ديالتو كتكون its food وملاصقه. okay، كتكتب ملاصقه، ماشي بحال هاد it is، لا، its بحال هكا كلمة بوحدها كتعني ديالو او ديال هذاك الشيء الغير عاقل. food الماكله، الماكلة ديالو، واش هو كياكل الماكلة ديالو. is it eating its food؟ مثلا الفرخ ديالك واش كياكل الماكلة ديالو، بغيتي تسول حطيتي ليه الماكلة واش كياكلها. is it eating its food؟ واش كياكل الماكلة ديالو. فهمتوا؟ المهم كنظن ان بارك علينا، يعني هادشي راه بسيط، غير باش تاخذوا فكره، تدربوا على هادشي بتمارين الى اخره، حيت انا نبقى نعطيكم جمل نفس الشيء، يعني نفس القاعده، نبقى نعاود نفس الافكار. المهم هذه هي القاعده. ما تنساوش ما ديروش do، حيت في ال present continuous كاين déjà I am، يعني ما كنزيدوش هنا do. هذيك في ال present اللي كنزيدو فيها do، هذه لا، كنخدمو بديك I am اللي عندنا كنقلبوها am I. she is كتولي is she. you are كتولي are you. يعني الفعل اللي عندنا كنخدمو به، okay، حيت اصلا كاين هنا الفعل الاولاني وهذا الفعل الثاني. ملي كنزيدو do ملي كيكون عندنا فعل واحد، مثلا كنقولوا I eat انا كناكل، واش كناكل، كنقولوا do I eat، كنزيدو ديك do حيت اصلا كاينه فعل واحد هو eat. هنا عندنا déjà فعل هنا وفعل هنا، ها هو فعل هذا راه هو to be، الفعل to be عندنا déjà، علاش ما نخدموش؟ فهمتوا ال plan كي داير؟ هذا ما كان، نتمنى تكونوا استفدتوا وميعادنا الفيديو الجاي ان شاء الله. السلام عليكم.